آخر مرة رأيتك كنت مستبيحا لالتفاتاتك أن تتصفحني تتلمس، ممتلئ بهواك ألز دما، أنتفض شوقا، أتبارك بحبك أتقدس. آخر مرة رأيتك اكتشفت أني أحبك أكثر من عمري، وعمري لأجلك تكرس. وإني وأنت معي تختارني الأفراح وطنا، ويولد الربيع على صدري يترأس. فرأيتني وأنت معي كيف تقبل الفراشات جبيني، وعلى صدري تتشمس. آخر مرة رأيتك عرفت أن العمر عاد، فالكل من حولي تغيرت أخلاقه. السماء تشنو والشعر يزهو والربيع والأوراد، والبحر عادت أمواجه تبحث من جديد عن سندباد، والليل أيقظ الفجر من سباته ثملا بشجع شهرزاد. آخر مرة رأيتك اكتشفت أني أحبك حد الإلحاد، وكأنني تاريخ من العشق لك فيه فصول وعناوين وأبعاد، وكأنني من سيخلد حكايات الحب سفرا في كتب الإسناد. آخر مرة رأيتك كنت جميلا فوق كل ظن وتصور واعتقاد. آخر مرة رأيتك كنت آلهة، كنت والهة، كنت الريح وكنت الجواد، كنت اليد وكنت الأصفاد، كنت القلم وكنت المداد، وكنت كما لم أكن من قبل، بل أنا الآن كما شاء الحب وأراد. كنت كما لم أكن من قبل، بل أنا الآن كما شاء الحب وأراد. آخر مرة رأيتك كنت قد أصبحت محتواي وهاجسي ومضموني، دخلت بكل حرفية تفاصيل أعماقي لتقرأي مكنوني، لتقرأي أنك أول امرأة تدفقت روعها في رئتي، عطرها في شفتي، وامتزجت جنونها بجنوني. لتقرأي أنك أول امرأة قررت أن تسلب إرادتي بإرادتي تمشي فوق جفوني. تعالي سأقر لأول مرة، تعالي سأقر لآخر مرة أنك لست كباقي النساء وما كنت لتكون. آخر مرة رأيتك كنت أحلى من كل مرة، فتمنيت لو تراك الناس بعيوني، لو تراك الناس بعيوني.